يا صباح الفل. الحمد لله لحقت القهوة لما تبرد. المهم، حاجة النهاردة عايز أكلمك في حاجة. لو أنت ما عرفتش تعملها أو ما عرفتش تتعود عليها، مهما عملت فلوس ومهما عملت جسم ومهما عملت أي حاجة هترجع متضايق برضه. واخد بالك أنت؟ مش هتعرف توصل، تقدر تقول السعادة اللي أنت في حياتك عايزها دي من غير ما تعرف إن أنت، عشان هقولك إزاي تبقى مبسوط بالحاجات اللي أنت متعود عليها. خد بالك، يعني مثلا أنت إيه، كوبايه القهوه دي مثلا، خد بالك انت، انا بشربها كل يوم، بالنسبه لي خلاص عادي بقى روتين، اللي هو عادي خلاص. غير لما انا اقعد كده، فاهم انت، لحظه وعي تقدر تقول القهوه طعمها حلو النهارده، فاهم، هبسط، هبقى بجد مبسوط بكوبايه القهوه دي. تمام. السما شكلها حلو النهارده، بص السما انا عامله منظر جامد قوي، السحب وبتاع لسه ضوء الشروق ضارب فيها، شكلها محمر كده جميل. خد بالك ليه؟ لان انت، احنا كبني ادمين بنتعود على حاجه. خد بالك انت، بنتعود مهما انت جبت عربيه جديده، جبت لابتوب جديد، جبت تليفون جديد، اسبوع، اسبوعين، ثلاثه ماكسيمم، هيبقى خلاص بقى روتين بتاعك العادي، فاهم انت. عادي. انا كان معايا تليفون سامسونج بتوع الارض، فاهم انت، يفصل وبتاع ومش عارف ايه ويموت مني. جبت تليفون جديد اسبوع، اسبوعين، ثلاثه، خلاص بقى ده التليفون الجديد وعادي، يعني نفس الاحساس يكاد يكون، يعني فاهم. الفكرة ان احنا البني ادمين بيحصل لهم نوع من ال desensitization، فاهم انت، اللي هو انت بتفقد الاحساس بالمتعة بعد ما حاجة تتعود عليها. فاهم؟ ده في ناس مرة كنت سامع واحد كان بيتكلم على حوار اللي هو ايه، ان هو في وهو بيشتري عربيات تقريبا طلع في على حاجة زي اللي هو ايه، طلع زي الرانك بسرعة او طلع سلم العربيات بسرعة، فما فيش حاجة تبسطه خلاص، فاهم انت، قال لك انا كان المفروض اطلعها بالراحة احسن. الكلبة هتخبط الترايبود، لا، الحمد لله. فاهمني. فانت متخيل ان الواحد ممكن يوصل لمرحله اللي هو انا خلاص جبت سقف مثلا حاجه زي العربيات دي، خلاص مفيش حاجه في الليله دي كلها بتبسطني. طب ما ايه اساسا، طب ما ايه بجد، فاهم اللي هو ايه انت، يعني حتى بعد ما توصل للماكس انت برضه متضايق. طب ليه، فاهم. انا مش بقول لك كده اللي هو الناس يقول لك الفلوس مش مهمه بقى وبتاع او الحاجات دي مش مهمه، لا، الحاجات دي ممكن تجيب لك حاجات اللي هو تقدر تقول ايه، تايمليس، فاهم انت، اللي هو ان انت معاك فلوس طالما مثلا. طب انت اسمها ايه، اه زي اللي هو مثلا انت مخلي بالك من اهلك، من مراتك، من عيالك، موفر دول حياه كويسه بتاع، فاهم انت، تعرف تشيل عبء عن دول، ده شيء كده كده هيفضل مخليك سعيد على مدار حياتك يعني. بس انا بتكلم في الحاجات اللي هو السطحيه، السوبرفيشال، فاهم، اللي الكل كله فاكر ان هي دي بقى ايه اللي هتبسطه، يعني ما هي هتبسطك اسبوعين بس، فاهم انت، ما اسبوعين، ثلاثه، شهر، شهرين، مش هتفضل مبسوط بقى على طول، فاهم انت. ده على طول بسمع الناس اللي تيجي معاهم فلوس يقول لك بعد فترة انا بقيت خلاص مش مبسوط بيها زي الاول، فاهم انت. يعني الواحد مثلا اول ما يجيب اول سوبر كار غير السوبر كار ال 3000، فاهم انت، خلاص بعد كده الحوار بيبقى كانه ريفيو، فاهم انت، كانه ايه الكلام في العربية الجديدة دي، تعمل واحد اتنين تلاتة، حلو ماشي، يلا بينا بقى نروح نتغدى، فاهم؟ عادي بقى روتين، فاهم. فالفكرة ان انت لازم تبدأ تحس كل يوم بالحاجات اللي انت متعود عليها، تحس بيها بجد، فاهم انت، اللي هو كوبايه القهوه دي طعمها حلو، الشمس جميله النهارده، تخيل واحد يقول لك الشمس جميله النهارده، ما احنا كلنا بنطلع الشمس كل يوم، فاهم انت، الشمس فعلا جميله النهارده، فاهم، ما طلعتش بس جميله، خد بالك. فالفكره في ايه، انك تبقى بس ايه عامل لك زي روتين كل يوم كده، ان انت تحس بالحاجات دي،
فاهم انت؟ ومش مجرد اللي هو تقولها، فاهم انت؟ ممكن واحد يبقى عنده كل يوم اسمه ايه، عنده كل يوم زي ورقه ولا حاجه كده، بيقول كل يوم اكتب 3 حاجات انا ممتن ليها مثلا، او اي حاجه من هذا القبيل يعني، فاهم انت؟ الحمد لله ان عندي رجل، الحمد لله ان عندي ايد، الحمد لله ان انا عندي ميه، فاهم؟ يلا يكمل حياته. انت بتقضي مهمه، فاهم؟ انت مش انت مش ممتن فعلا، بالك؟ بس انت ممكن ايه، تحط في بالك اللي هو انا بعمل واحد اتنين تلاته، وبعمل اسمه ايه، بيسموه جراتيتيود تقريبا، حاجه زي كده، فاهم انت؟ بس الفكره ان في ناس كتير بتعمله كان هو كان نوع من التاسك، فاهم انت؟ انت مش حاسسها بجد، خد بالك، انت مجرد اللي هو ايه، واحد اتنين تلاته اربعه، واحد اتنين تلاته خلاص. ف انا متضايق برضه، خد بالك، انت هتبقى برضه متزاول، وبرضه مش حاسس ان انت، مش حاسس ان انت فرحان باللي انت فيه، خد بالك انت؟ انا برضه تقول لك الحوار ده لسه جه في بالي دلوقتي، اللي هو ان انت ما تبقاش راضي او ما تبقاش فرحان يعني، دي حاجه حلوه. ليه؟ ان انت لو مبسوط باللي انت فيه مش هتتطور، وده يعني من الحاجات اللي انا اصلا ذات نفسي محيراني، خد بالك انت؟ عارف انت الحوار ده تقول اللي هو ايه، اللي هو ايه، كاينده صح يعني، ممكن. بس الفكره ممكن الحوار يرجع بقى اللي هو ايه، نوع الرضا، خد بالك، هل انت مبسوط باللي انت فيه وعايز تتطور، ولا دول كلمتين بيناقضوا بعض اصلا؟ خد بالك انت الحوار ده برضه انا مش كاد يكون مش فاهمه قوي، مش عارف الاقي الخط، فاهم انت؟ مش عارف الاقي الشعره ما بين ان انت تبقى مبسوط باللي انت فيه، مبسوط باللي انت عايشه، مبسوط. كلب قاعد هنا مثلا، كلب قاعد ورا الكاميرا، خد بالك انت؟ انا بشوفها بقالي سنتين، بس ما ببصش القهوه، ده الكلب اللي عندي ده جميل قوي، فاهم انت؟ في ناس كتير ما عندهاش كلاب، خد بالك. طب هل انا كده مثلا يعني لما انا اكون مبسوط بحياتي عموما بكل اشكالها، هل انا كده هقول خلاص مش عايز اتطور؟ اعتقد ان انت ممكن يبقى عندك ميكس ما بين الاتنين يعني، اعتقد ده اللي في دماغي حاليا، اللي هو انت نوع من دي حياتي كويسه جميله، ونوع من حياتي مش كويسه فانا عايز اتطور، فاهم انت؟ الحوار ساعات بيقلب اللي هو بغضب، فاهم انت؟ بيبقى ريش كده، فاهم؟ اللي هو انت ايه الخرا اللي انا عايش فيه ده، يلا بينا نروح نعمل فلوس، يلا بينا نروح نعمل جسم، يلا بينا نعمل واحد اتنين تلاته اربعه، فاهم؟ بس الفكره ان انت يعني ايه، الحوار ده ممكن، انا في دماغي حاجه ده لسه جاي تاني، الحوار ده ينفع معاك في الاول، فاهم انت؟ اللي هو انت ممكن تستخدمه في الاول، ان انت اللي هو ايه، تبدا تعمل حاجه، بس بعدها بشويه بتقول اول ما تطلع، بس لو انت في الخرا خالص، لو انت بجد في الدنيا متدشمله، شكلك جسمك 40% دهون بقى ولا حاجه، ولا الماديات بايظه خالص، او في مصيبه كبيره، لا ساعتها اوكي، ما عنديش مشكله ان انت تتعصب وقلبها مود فاهم انت؟ دمر الدنيا، عدي بس من المصيبه اللي انت فيها، بعد كده ابدا اللي هو ايه، خلاص بقى تبدا نوعا ما ترضى بحياتك، فاهم؟ لان انت لو بتعمل كده عشان تبقى مبسوط اكتر، ان انت ده في دماغك يعني، ان انت عايز الستاتس اللي هو الوضع الاجتماعي، عايز العربية عشان الوضع الاجتماعي، عايز الرولكس عشان الوضع الاجتماعي، عايز الكوين زج عشان تاخد بيها بنات مثلا، فاهم انت؟ ايه الحاجات دي يا جدعان بتموت مع الوقت، خد بالك انت؟ فانت لو عمال تجري ورا ده، تجري ورا ده، تجري ورا ده، تجري ورا ده، انا شايف ان انت ممكن تجري وراه مثلا لغايه لما تقضي الحاجات اللي هي التايمليس، اللي هي مش هتموت، فاهم انت؟ لو انت معاك فلوس مثلا عشان تخلي اهلك كلهم يتقاعدوا، فاهم انت؟ اللي هم كده، فاللي هو خلاص انت الحاجات دي خلاص، دي مش هتحس اللي هو عادي، لا يعني حاجه انت هتبقى مبسوط بيها طول عمرك ان انت عملتها، فاهم انت؟ تكون موفر لعيالك تعليم كويس، حياه كويسه، اللي انت مثلا بتكون ما خدتهاش، فاهم مثلا؟ فاهم انت؟ اللي هو انت اعتقد انت ممكن تعدي المرحله دي، تعدي مرحله اللي هو اسمه ايه، ايوه الحاجات التايمليس دي، اعملها، دي كده كده اعملها، عشان انت لازم تعملها يعني، دي ملهاش علاقه قوي بان انت مبسوط بيها ولا لا يعني، فاهم؟ دي كده كده انت لازم تعملها، وباقي الحاجات التانية انت هتكتشف يعني، يا اما بالطريقه السهله يا اما بالطريقه الصعبه، انها
هتفقد لذتها. فاهم انت؟ اي حاجه اي حاجه. فاهم انت؟ انت عارف انت لو عملت جسم كويس، خد بالك انت، بعد فتره تعود عليه. ممكن تبقى انت بعد من حين الى اخر تديها في واحده فليكس في المرايه كده وبتاع، تبقى مبسوط وبتاع، وده شيء جميل. يعني انت ان جسمك وصحتك دي شيء جميل بكل المقاييس. يعني كده كده من اجمل الحاجات انت ممكن تبقى عندك في حياتك ان انت تبقى رياضي وصحي، وعضله قلب عندك شغاله تقدر تقول، يعني تعرف تجري، بتعرف تروح، تعرف تشيل حديد بتاع مش عارف ايه، من وانت 18 سنه لغايه 60 سنه تكون لسه بتعرف تعمل الكلام ده. فاهم انت؟ بس الفكره واحده، ان انت هتتعود عليها. فاهم انت؟ انت بتليفل احسن يعني، بس الحوار يبقى واضح، انت بتليفل احسن، انت عليت بس تتعود عليه، في احساسه هو تحت. فاهم؟ فانت لازم تبدا تتبسط بالموجود حواليك دلوقتي، بغض النظر ايه هو، تبقى مبسوط بيه لحد ما. فاهم انت؟ اللي هو انت نوعا ما في دماغك اوكي اللي انا فيه ده كويس. فاهم؟ ده ناس كتير ما عندهاش اللي انا فيه ده، تبقى بجد حاسسها. فاهم ان انت وكده كده اعلى. خد بالك انت كده كده لازم تعلى، بس زي ما قلت لك اللي هو انت لو انت حالتك خرا خالص، الدنيا متدشمله، اوكي يعني عدي الليفل ده، بس خليك طبيعي. وبعد كده خلاص بقى، فاهم يعني؟ مش خلاص اللي هو بطل تتمرن، ولا بطل تعمل فلوس، ولا بطل، لا، مش قصدي. بس الفكره ان انت تبقى بس في دماغك ان انت تعمل كده ليه، على الاقل يعني. انت عارف انا بعمل كده عشان واحد اتنين تلاته، ما بيزنس جولز بقى ولا حاجه، اهداف في البيزنس بتاعك مش عارف ايه، عشان انت عايز تحقق هدف معين، لان ده هيرد عليك بعائد معين بغض النظر. بس ان انت مبقاش في دماغك، ما تبقاش متوقع ان ده اللي هيبسطك. عشان انت لو متوقع كده هتكدب على نفسك. ليه؟ الحوار ده كله جربه يا جدعان. كله جرب ان هو مثلا يجيب حاجه جديده، بعديها باسبوعين ثلاثه اربعه خلاص بقت عادي. فاللي هو في ناس تقول لك الحوار مش ورث ات قوي، ان انت يطلع عينك يعني في كل ده وتموت عشان تجيب عربيه، وفي الاخر بعد شهرين تبقى هي زي اللانوس بتاعتك. فاهم انت؟ مش حلوه يعني. الكلبه بتروح تعض في حاجه بقى، صباح الفل يعني. المهم، هو ده كان حوار النهارده. عايز اروح الحق نفسي بقى عشان اروح الجيم، انا اصلا لابس طعميه الجيم اهي. سهل. يلا مش مشكله. صباح الفل.